السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم في هذا الفيديو. مدرب منتخب إسبانيا وكعادته الخبيثة يحدد موعد الإعلان عن اللائحة الخاصة باللاعبين المدعوين للمباراتين القادمتين الخاصة بمنتخب لاروخا. وقبل الشروع في تفاصيل هذا الفيديو لنتذكر جميعا سيناريو لامين يامال السنة الفارطة، حيث أقدم المدرب الإسباني على تأخير الإعلان عن لائحة اللاعبين المدعوين إلى ما وراء الإعلان عن لائحة المنتخب المغربي بقيادة الناخب الوطني وليد الركراكي. وعلى نفس النهج والخطى، سيقدم لويس دي لافوينتي يوم الجمعة 15 من مارس قائمة اللاعبين المستدعين للمباراتين الوديتين الدوليتين اللتين سيواجههما المنتخب الإسباني ضد كولومبيا في ملعب لندن والبرازيل في سانتياغو برنابيو قبل بدء الموسم. التركيز الحاسم لبطولة يورو 2024 الألمانية. وسيحضر مدرب لاروخا وسائل الإعلام بدءا من 12:30 ظهرا في غرفة خوسيه فيلالونغا في مدينة لاس روزاس لكرة القدم. وقبل ذلك، وفي تمام 11:30 سيعلن على قائمة المدعوين للحدث الدولي المزدوج عبر القنوات الرسمية للاتحاد الملكي الإسباني لكرة القدم. وقبل ظهور لويس دي لافوينتي، سيكون سانتي دينيا مدرب منتخب تحت 21 عاما هو من يقدم القائمة لمواجهة سلوفاكيا ودية وبلجيكا مباراة التأهل الرسمية لبطولة أوروبا 2025 في نافذة مارس المقبل. سيبدأ تركيز المنتخب الإسباني يوم الاثنين المقبل 18 من مارس في مدينة كرة القدم في لاس روزاس. سيتم استدعاء اللاعبين الذين استدعاهم دي لافوينتي اعتبارا من 5:00 مساء. فيما الناخب الوطني وليد الركراكي سيعلن عن لائحة المنتخب الوطني التي ستشارك في المعسكر الإعدادي للفريق الوطني يوم 14 من مارس الجاري، على أن ينطلق المعسكر الإعدادي يوم 18 من مارس بمركب محمد السادس لكرة القدم، على أن يستكمل المعسكر بأكادير، حيث سيخوض مباراتين إعداديتين أمام أنغولا يوم 22 من مارس وأمام موريتانيا يوم 26 من مارس. ويترقب الجمهور المغربي بفارغ الصبر لائحة المنتخب الوطني التي ينتظر أن تشهد بنسبة كبيرة تواجد إبراهيم دياز لاعب ريال مدريد بعد إقناعه باللعب للفريق الوطني. هذا ما جاء في الفيديو. شكرا على المشاهدة، والمرجو دعمنا بالاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو.